مجموعتي صعبة أول شيء، لأنك عندك أحسن الفرق نقولوا في آسيا، العراق والسعودية، وفيه البحرين اللي ممكن نقولوا ممكن راح تلعب دور تاعها كذلك في هذه البطولة. لكن نفكروا احنا ما نفكرش في المجموعة، نفكر أول شيء في المباراة الأولى كيفاش راح نحضرها وكيفاش نلعبها إن شاء الله. أنا حايب نربح، أنا حايب نربح ومانيش حاب نقول لك وبعدين يصير غرور. لا، احنا رانا كيفاش نقول لك، اللاعبين تاعهم راح نشحنهم باش يكون في المستوى العالي في النتيجة اكثر شيء، لانه الاداء اذا عندك اداء مليح والنتيجة مش مليحة ما يهمش، بس احنا بدنا النتيجة، النتيجة هذا نعملوا على حسب الاداء اللي راح نعرضوه بالنسبة لينا احنا كمنتخب والفرق اللي احنا نلعبوا ضدها. 26 لاعب، ما عنديش افضلية، عندي 26 لاعب، 26 لاعب اللي جبتهم ان شاء الله راح يتالقوا 10 ولا 12 يكونوا ملاح. ما نقدرش نذكر لك لاعب لانه كره القدم واقع تاع اليوم مش واقع تاع بكره. يعني انا 26 لاعب، يعني الثقة تاعي اللي جبتهم من الخليج 26 لاعب، الثقة تاعي 200%. ولازم هذاك المدافع اليمين ولا شمال ولا قلب دفاع ولا راح يلعب راح يعطي 200، لازم هو اللي يظهر، لازم هو اللي يظهر. يعني فيه صح، فيه لاعبين ظهروا معايا نقولوا في اخر معسكر، بس ما نقدرش نحكي لانه الواقع تاع امس كره القدم فيها تغيرات. يعني الواقع انا تعلمت حاجة في كره القدم، اهم شيء واش لازم ننجح التمرين تاع اليوم، بكره التمرين تاع بكره، بعدين المباراة. انا نشتغل بيوم بيوم، يعني ما نقدرش لانه اليوم تشتغل نقول لك فيه لاعب راح يلعب في مستوى عالي، ما نعرفش انايا من نهاية المباراة واش راح يصير.